بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتي وخوتي في هذا الدرس الجديد عنوانه لو ليكسيك دو تكست ديستوار. قولوا لي سي واش راكم ليكيب؟ ان شاء الله راكم لاباس اليوم، راكم واجدين؟ ركزوا معايا مليح، راح نشوفوا درس جديد مهم. بيان سور اليوم راح نقدم الجزء الاول من هذا الدرس، راح يكون الكثير من الدروس المرتبطه في الفرنسيه بطبيعه الحال، وكذلك في الانجليزيه ان شاء الله في دروس الانجليزيه بالمصطلحات. اليوم لو ليكسيك دو تكست هيستوريك. ما تنساش الهدف من الدرس تاعنا هو وصول المعلومه الى اكبر عدد ممكن من مترشحي البكالوريا، وكذلك الحصول على اعلى العلامات باذن الله تعالى. اذا ما تنساش ابوني وتفعل الجرس. كي نقولوا ابوني فعل الجرس وبارطاجي وخلي كومنتير في صفحتنا ان شاء الله في الانستغرام والفيسبوك. راح يوصلك ان دوكيومون اللي يمد لك كل هذه الاشياء ويعاونك باش ترجعها بسهوله كبيره باذن الله تعالى. اذا اليوم لو ليكسيك، هذه الكلمه لو ليكسيك نقصد بها لو فوكابولير باللغه الفرنسيه، نقصد بها المعجم او القاموس. نقدر نعوضوها بليمو، في بعض الحالات راح تلقى لي يستعمل لي زيكسبرسيون. دونك كما تحب، المهم واش نقصدوا بها؟ نقصدوا بها الكلمات والعبارات والجمل اللي راح تلقاهم ان شاء الله في النص تاع البكالوريا اللي يرتبط بالمجال التاريخي، معناها لو تكست ديستوار. يعني ندرسوا هذا الدرس الاولاد، واش رايكم؟ يعني ندرسوه باش نكونوا اجور، ونكونوا بري ان شاء الله اذا صادفنا هذا النوع من النصوص في البكالوريا او في الامتحانات، باش نفهم النص. حاجه الاولى. حاجه ثانيه باش نجاوب على الاسئله. حاجه ثالثه باش يكون عندي زاد لو باك جراوند لو نيسيسير خلال لا برودكسيون اكريت ونجاوب باريحيه تامه. اذا بطبيعه الحال لو ليكسيك هذا اللي يرتبط بالنص التاريخي هي مجموعه كبيره، احنا صنفناها في عدد كبير من الكلمات. بطبيعه الحال هي كلمات اللي نحاول نربطها ببعضها. معناها مثلا في درس اليوم راح تلقى كلمات ترتبط اكثر بالاستعمار، بالاحتلال، بطبيعه الحال بالكفاح المسلح الى اخره. في درس اخر باذن الله تعالى راح تلقى كلمات عندها علاقه بالمفاوضات، بالعمل السلمي الى اخره. دونك نحاول نحط الكلمات اللي مرتبطه مع بعضها في كل درس بطبيعه الحال. في الجدول الاول تاعنا اليوم في هذا الدرس راح نبداو على بركه الله بالكلمه الاولى اللي هي مهمه جدا، وبطبيعه الحال هنا راهي مرتبطه القضيه بالثوره الجزائريه، وتكلمت على المساله هذه في الدرس اللي فات. راجعوا الدرس الاولى. اذا لا كولونيزاسيون، ما معنى لا كولونيزاسيون؟ لا كولونيزاسيون معناها الاستعمار. كولونيزاسيون سي ان نون فيمينا. لا كولونيزاسيون معناها الاستعمار. نقولوا مثلا لا كولونيزاسيون فرونسيز دو l'Algérie، الاستعمار الفرنسي للجزائر en 1830 et ainsi de suite. بطبيعه الحال الكلمه هذه باعتبار انها مهمه جدا في درس النص التاريخي، لانه اغلب المواضيع تاع البكالوريا دارت حول الثوره الجزائريه. راح نمدوا دي نون دو لا ميم فامي، معناها عندهم لو ميم راديكال اللي هو كولون، يجي منها بيان سور دوطخ مو، دي مو كي ابارتيان ا لا ميم فامي. بعد لا كولونيزاسيون نشوفوا ما معنى لو كولونيزاتور. لو كولونيزاتور تلاحظوا باللي راه يتكمل بأور، معناها اسم فاعل. لو كولونيزاتور هو المستعمر باللغه العربيه، المستعمر. تري بيان. كولونيزي، كولونيزي est un verbe. ما معنى كولونيزي؟ معناها يستعمر. كولونيزي l'Algérie، كولونيزي لا فرانس et ainsi de suite. يستعمر. يجي بعدها un adjectif، coloniser. coloniser مستعمر. L'Algérie a été colonisée en 1830 par exemple. تم احتلال او استعمار الجزائر في 1830. ensuite un colon، un colon معناها مستوطن او معمر. نتكلموا عن المعمرين والمستوطنين. وهناك كلمه كذلك مهمه راح نزيد نكتبها الاولاد، سي ان مو امبورطون نزيد نكتبوا بيان سور، سي لي بيي نوار. علاه؟ لانه كلمه لي بيي نوار عندها علاقه بالمعمرين. لي بيي نوار بالعربيه هي الاقدام السوداء. معليش نكتبها هنا الاولاد، لي بيي لي بيي هي لي بيي نوار. معليش، لي بيي نوار على السريع معناها الاقدام السوداء. الاقدام سنه 2 3 السوداء. الاقدام السوداء هما الاوروبيين اللي كانوا عايشين في الجزائر خلال الفتره من 1830 الى 1962.
تري بيان. اذا عندنا ان كولون مستوطن، عندنا اون كولوني مستوطنه، اون كولوني مستوطنه. تري بيان، الامر بسيط جدا. نفوتوا لوكيباسيون. ما معنى لوكيباسيون؟ لوكيباسيون معناها الاحتلال، يجي منها لو فيرب اوكوبي. ما معنى اوكوبي؟ يحتل. يجي منها ان اوكوبون. ما معنى ان اوكوبون؟ معناها محتل. دونك لوكيباسيون سي ان نون فيمينان ثاني يكمل بالسيون. ما معناها؟ معناها الاحتلال. لوكيباسيون فرونسيز، الاحتلال الفرنسي. لونفايسمون، envahir يجي منها لو فيرب envahir، سي ان فيرب دو دوزيام جروب، هو فعل من افعال المجموعه الثانيه في اللغه الفرنسيه، راح نتكلم عليه بطبيعه الحال في وقته ان شاء الله. اذا لونفايسمون معناها الغزو، envahir يغزو، ان envahissant هو اسم الفاعل. تري بيان. لا كونكيت الاولاد. لا كونكيت عندها زوج معاني، عندها معنى سلبي وعندها معنى ايجابي. لا كونكيت هي الغزو، معناها الاحتلال. لا كونكيت فرونسيز. وكي نتكلموا على الفتوحات الاسلاميه مثلا راح نقولوا لا كونكيت اسلاميك دو مغرب، معناها الفتح الاسلامي لبلاد المغرب. يقدر يكون موضوع كما هذا في التاريخ الاولاد، يقدر يكون بطبيعه الحال. تري بيان. نمر الى العمود الثاني، لا دوزيام كولون. في لا دوزيام كولون عندنا كذلك ان فوكابولير يرتبط بهذه المعاني تقريبا. عندنا لو ديكلونشمون، دونك تلاحظوا بلي هناك تسلسل في المفردات. بعد الغزو واش عندنا؟ عندنا لو ديكلونشمون. لو ديكلونشمون هو اندلاع، وهذه الكلمه هذه ترتبط بطبيعه الحال بكلمه مفتاحيه ولا عباره مفتاحيه في دروس في الدرس التاريخي دون لو تيكست ديستوار، وهي لو ديكلونشمون دو لا ريفولوسيون الجيريان ولا دو لا غير d'Algérie، اندلاع الثوره التحريريه le 1er novembre 1954. دونك هي كلمه مفتاحيه. لو ديكلونشمون هو اندلاع. تري بيان. لا لوت ارمي، لا لوت باش نذكركم سبور هذاك اللي فيه المبارزه وكذا وفيه لا لوت. تري بيان. لا لوت هي الكفاح ولا الصراع. تري بيان. الصراع وش هو؟ صراع مسلح. شوفوا الاولاد، لا لوت ارمي صح ولا؟ وانتبهوا معايا الاولاد في لاكور. شوفوا يا جماعه لاكور اونتر بيان سور. هنا l'adjectif est le sujet. La lutte est un nom féminin singulier, donc أضفنا ال E. Pourquoi? Parce que il y a ce qu'on appelle l'accord. L'accord en genre et en nombre, bien sûr, c'est très important. راح نتكلم عليه كذلك في وقته لأنه يهمنا بزاف في la passivation par exemple في la production écrite. Donc la lutte armée هي الكفاح أو الصراع المسلح. جات من armée، جات من les armes راح نلقاوهم بعد إن شاء الله. les armes هي الأسلحة. نمر بعد ذلك إلى لا ريزيستونس. لا ريزيستونس يجي منها المقاومة، معناها المقاومة. ريزيستي يقاوم صح ولا؟ نلقاوها في المفاهيم تاع الفيزياء كذلك. لا ريزيستونس المقاومة يجي منها ان ريزيستون. ان ريزيستون زيدوا نكتبوها لأنه مهم. يجي منها ان ريزيستون. تري بيان. واش معناها ان ريزيستون؟ معناها مقاوم. احنا كي نتكلموا على لي زالجيريان اللي كانوا يقاوموا فرنسا خلال الثوره التحريريه، واش يسموهم الاولاد؟ يسموهم دي ريزيستون، مقاومين. تري بيان. نفوتوا لا ريفولوسيون. نعرفوها الاولاد ما فيهاش مشكل. لا ريفولوسيون هي الثوره، لا ريفولوسيون الجيريان هي الثوره الجزائريه. تري بيان. ويجي منها ان ريفولوسيونير، ان نون دو لا ميم فامي، ريفولوسيون ريفولوسيونير معناها ثوري. الثوره ثوري. تري بيان. لا غير. ما معنى لا غير؟ الحرب. لا بروميير، لا دوزيام غير مونديال، الحرب العالميه الاولى والحرب العالميه الثانيه. لا غير دالجيري، حرب الجزائر، ainsi de suite. Très bien. يجي منها ان غيريي. ما معنى ان غيريي؟ معناها محارب، معناها ان كومباتون كذلك. Très bien. اون باتاي، معركه. لا باتاي دالجي، معركه الجزائر، ذكرنا بعلي لا بوينت مثلا. الله يرحمه. اون باتاي، معركه. Très bien. ان كومبا. نقولوا نرجعوا لا باتاي، واش نقولوا غانيي، بيردر لا باتاي مي غانيي لا غير. صح ولا؟ نخسر المعركه بصح نربح الحرب. تري بيان. ان كومبا معناها صراع، ان كومبا. ذكرنا بلي زار مارسيو، كاراتيه الاولاد والجودو والكونغ فو. تري بيان. نحييهم جماعه كامل. تري بيان. ان كومبا يجي منها صراع، ويجي منها معناها صراع، ويجي منها ان كومباتون معناها مصارع. نفوتوا الان اون انسوريكسيون اي اون ريبيليون. هنا باش ذكرنا بالثورات الشعبيه صح ولا؟
لي ريبيليون بوبولير، لي ريفولوسيون بوبولير. اذا هنا انسوريكسيون معناها تمرد، وريبيليون واش معناها؟ معناها كذلك تمرد، تقريبا كلمتين عندهم نفس المعنى، اون انسوريكسيون اي اون ريبيليون. يجي منها لي غوبال متمردون كما سماتهم فرنسا. هنا فرنسا اللي سمات الجزائريين سماتهم دي غوبال، مدت لهم اون كونوتاسيون بيجوراتيف، معناها ايحاء سلبي، ايحاء سلبي. تري بيان. لا ريفولت هي الانتفاضه، لا ريفولت هي الانتفاضه، حاجه اللي تنتفض. اوكي تري بيان. اون اتاك بين اتاكي، اتاكي معناها يهاجم، اي اون اتاك واش معناها؟ معناها هجوم. يجي منها لي زاتاك دو نور كونستانتينوا، كذلك كلمه مفتاحيه في النص التاريخي في البكالوريا اللي وردت في السابق بطبيعه الحال. لي زاتاك دو نور كونستانتينوا هي هجومات شمال القسنطيني. غير راكم معايا الاولاد؟ نتبعوا ان شاء الله، تبعني مليح باسكو كي تفهم هذا ان شاء الله بهذه البساطه وتوالف بهم بطبيعه الحال راح تراجعهم مره على مره، وراح نمد لك واحد العفسه سناني الاخر، راح نمد لك واحد العفسه اللي تعاونك بزاف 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 في المصطلحات. تري بيان. ان اتونتا هو هجوم او اعتداء. بطبيعه الحال هنا يمدوا له اما كونوتاسيون ايجابي ولا سلبي. هنا ان اتونتا معناها هجوم او اعتداء. ان اتونتا، ان اتونتا، ان اتونتا، اون امبوسكاد، اون امبوسكاد، كمين. كما كانوا المجاهدين في بدايه الثوره قاموا بمجموعه من الكمائن ضد الاستعمار الفرنسي. تري بيان. اون مانيفيستاسيون. ما معنى اون مانيفيستاسيون؟ ذكرنا باش ذكرنا الاولاد، ذكرنا بلي مانيفيستاسيون دو 8 ماي 1945، معناها مظاهرات 8 ماي 1945 سطيف قلمه خراطه. اكسيلون. اون مانيفيستاسيون. باتخ يهزم، باتخ يهزم. بطبيعه الحال هناك معاني، احنا يهمنا المعنى المرتبط بالنص التاريخي والثوره التاريخيه. لاكسيون باسيفيك، بطبيعه الحال عندي باسيفيك، باسيفيك جات من لو باسيفيزم معناها الطابع السلمي، هنا الحركه السلميه. لاكسيون باسيفيك كي نتكلموا الاولاد مثلا على لي نيغوسياسيون ديفيان، معناها مفاوضات ايفيان، سي اون اكسيون باسيفيك. نتكلموا عن الحركه الوطنيه اللي فيها الاحزاب وفيها كذا والجمعيات وكذا، هي عباره عن حركه سلميه، سي اون اكسيون باسيفيك. لانه ديما عندنا لاكسيون باسيفيك ولاكسيون بيان سور ارمي اللي هي الحركه المسلحه في الثوره التحريريه. بيان سور هنا يذكركم بالدروس تاعكم، بالدروس تاع الترمينال في التاريخ. اذا هنا الاولاد سي تري فاسيل، سي ان ليكسيك تري فاسيل. وما تنساش تبعني في النهايه، راح نمد لك العفسه اللي تطور بها بزاف بزاف المصطلحات. راح نفوتوا الى الجزء الثاني من هذا الدرس، لو دوزيام طابلو. علي ليكيب، بسم الله راح نفوتوا. اهلا، نواصلوا ان شاء الله مع la deuxième partie de ce cours concernant le lexique récurrent dans le texte d'histoire. نواصل باذن الله تعالى في الجزء الثاني من درس اليوم، والذي نتناول من خلاله المصطلحات المتكرره في النص التاريخي. اذا التمكن من هذا الدرس راح يخليك مرتاح يوم البكالوريا باذن الله تعالى. راح نمد لك عفسه اخرى، تيب تكلمت عليها قبيل في بدايه الدرس. اذا حبيت تكون متمكن اكثر واكثر من النصوص التاريخيه، يحاول خويا الطالب اختي الطالبه قراءه مواضيع البكالوريا منذ 2012. بطبيعه الحال مهما كانت الشعبه، احنا ما يهمناش ما هي الشعبه، علوم او اداب وفلسفه او لغات، المهم اني نكون مع نص تاريخي. الهدف من هذا هو اولا عمليه الاحماء، عمليه التمرس، عمليه الاحتكاك مع النص التاريخي، وكذلك التعود to be familiarized pour être familiarisé avec le texte d'histoire. لانه راح يصادفك باذن الله تعالى كما قلنا اغلب النصوص راح تكون الامتحانات راح تتناول موضوع في احد موضوعيها النص التاريخي. اذا التمرن هذا والتمرس هذا راح يخليك متعود على هذا النوع من النصوص. نمر الى العمود الاول، لا بروميير كولون. هذا المره راح نتناول مصطلحات عندها علاقه بالافعال الشنيعه للاستعمار الفرنسي في الجزائر. قبلها عندنا 4 أو 5 مصطلحات اللي هي لي زارم، معناها الاسلحه، يجي منها لادجيكتيف ارمي معناها مسلح. لي زارم، لي زارم هذه الكلمه هي كلمه مؤنثه، راح نقولوا اون ارم، معناها ننتبه لاكور كي يكون ان ادجيكتيف ولا ان بارتيسيب باسي بيان سور افيك لوكسيليير اتر. اذا لي زارم
معناها الأسلحة، نقولوا لي زارم، نقولوا ثاني لارتيري، في بعض الحالات لارتيري لورد، الأسلحة الثقيلة. Très bien. Les munitions. Une munition ذخيرة. Les munitions الذخائر التي نقوم بتمويل الأسلحة من خلالها. إذن les martyrs أو les شهداء. في بعض الحالات سنقوم باستعمال ما يعرف بالاقتراض اللغوي باش نقول les شهداء. إذن les martyrs هم الشهداء رحمة الله عليه. les militants المناضلون. un militant une militante مناضلة et les militants هم المناضلون خلال الثورة التحريرية. la répression القمع يجي منها le verbe réprimer يقمع. الأفعال اللي كان يقوم بها المستعمر الفرنسي باش يقمع كل ما يقوم به الشعب الجزائري خلال الثورة، مثلا la répression des manifestations du 8 mai 45 قمع مظاهرات 8 ماي 45. إذن le nom c'est la répression يجي منها le verbe réprimer. Très bien. يجي منها le participe présent réprimant. Très bien. La tyrannie الاستبداد. La tyrannie avec un Y. الاستبداد. La tyrannie. Très bien. La domination ou la l'hégémonie معناها الهيمنة. L'hégémonie française الهيمنة الفرنسية. Très bien. Un dominant مهيمن. الولاد كيفاه نتعاملوا مع هذه المصطلحات؟ نحاولوا مرة على مرة ندرسوهم. معناها مش شرط أنك تحفظ عن ظهر قلب، لا، حاول أنك تقرأ هذه المصطلحات وتمررها مرة على مرة باش تكون مرتاح فيها. فقط محاولة تكرار قراءتها راح تخليك آلاز، راح تخليك فريمون مرتاح مع هذا النوع من المصطلحات البسيطة والبسيطة جدا. هي مسألة تكرار وتعود فقط. إذن لكريم الجرائم هي كلمة مذكرة، نقولوا ان كريم les crimes, les exactions, pardon, les exactions là, les dépassements جات من dépasser يتجاوز، معناها التجاوزات الفرنسية، تجاوزات المستعمر الفرنسي. la deuxième colonne نواصل مع هذا النوع من المصطلحات. les supplices ولا لا torture التعذيب. شوفوا الأولاد، هذه لا torture هذا وردت في كده من موضوع في البكالوريا جميع الشعب. لا torture كلمة مفتاحية في البكالوريا. لا torture هي التعذيب، يجي منها لو فيرب torturer يعذب. كي نكتب هكا ليكيب معناها باللي هناك تساوي، معناها ترادف. ce sont des synonymes presque des synonymes. très bien. تقريبا des synonymes. إذا la torture c'est très important. la cruauté les cruautés الفظاعة يجي منها l'adjectif cruel فظيع. نقولوا c'est un acte cruel إنه فعل فظيع. un acte cruel. très bien. مثلا les enfumades اللي قامت بهم فرنسا في منطقة الغرب الجزائري في البيض خاصة من خلال حرق قبيلة بأكملها. c'est un acte criminel فعل إجرامي ولا un acte cruel فعل فظيع. impitoyable دون رحمة. كيف un acte impitoyable فعل دون رحمة دون شفقة. les massacres المجازر. ذكرني مباشرة بلي مساكر 8 ماي 45. ذكرني كذلك بلي مساكر نتاع لي زيميغري الجيريان لو 17 أكتوبر 1961. على بالكم بلي في 17 61 أكتوبر 61 تم إغراق الجزائريين في نهر لا سين في باريس. Très bien. les représailles une représaille الانتقامات les sévices الاعتداءات la barbarie الهمجية يجي منها l'adjectif barbare le lynchage القتل والإعدام عندها نفس المعنى نتاع l'exécution القتل والإعدام يجي منها le verbe exécuter. Très bien. la violence العنف نقولوا un acte violent فعل عنيف. l'assimilation التبعية يجي منها assimiler pardon et l'annihilation عندها مرادف اللي هي l'annihilation ما كتبتهاش. إذا l'assimilation هي التبعية. Très bien. l'humiliation هي الإهانة يجي منها humilier معناها يهين. arrestation توقيف arrêter les مجاهدين arrêter les فلاقة et ainsi de suite توقيف المجاهدين. مثلا l'interpellation هو
web, خاصة في les bureaux de police ولا dans les douars ولا dans les villages, l'interpellation des citoyens, l'interpellation des villageois, معناها عملية استجواب المناضلين المواطنين إلى آخره. Ensuite, la perquisition. La perquisition هي التفتيش. perquisitionner يفتش. Affamer هي عملية التجويع، يجوع، يجي منها affamer adjectif avec un E accent aigu معناها جائع. Très bien, affamé. Bien sûr هي أفعال شنيعة المستعمل الفرنسي. décapitation جات من décapiter le verbe معناها يقتل من خلال قطع الرأس. Très bien. exécution تكلمنا عليها، قتل وإعدام. la fusillade هي إطلاق النار، إطلاق الرصاص، إطلاق النار. Très bien. tuerie هي القتل، و le viol هي الاغتصاب. تلاحظوا الأولاد باللي هذا الفوكابولير عنده علاقة بعضه ببعض. ان شاء الله الامور تكون واضحه. اذا ما هيش واضحه اكتبوا لي برك كومنتير الاولاد، وما تنساوش تخليونا التعليق. الانستغرام والفيسبوك راح تلقاو، راح نبعث لكم الاولاد لو دوكيومون هذا نتاع لا تراديكسيون نتاع لو ليكسيك، الترجمه نتاع المصطلحات التاريخيه. اقراو، حاولوا تقراو، ما تحفظوش بزاف، حاولوا تكرروا المصطلحات وحاولوا تقراو موضوعات البكالوريا. ليكيب الحمد لله كي راكم لاباس، وان شاء الله نتلاقاو في الدرس القادم. سلام.